ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ معاكم نهلة الشافعي من قناة سنة اولى مطبخ. حبيت اعمل لكم حاجة النهاردة كلنا بنجيبها من برا عشان تبقى مقرمشة ولذيذة والاطفال يحبوها، بس انا النهاردة قررت اعملها لكم في البيت وبطعم لذيذ جدا ونضيف، ومش هنحط في دماغنا مثلا ان احنا جايبينها من برا مين اللي عاملها، ايده نظيفة، الحاجات دي طبعا كلها. وبالنسبة للظروف اللي احنا فيها دي محدش بيجيب حاجة من برا لان اكترية المحلات قافلة. بصوا ده شكل الطاجن بتاعي يا جماعة بعد ما خرج من الفرن. لذيذ جدا وطعمه خطير والله، جربوه مش هتندموا اللي انتوا جربتوه خالص. انا حبيت اعمل لكم البانيه بشكل جديد عشان اولادي يحبوه، يبقى شكله مختلف وفي نفس الوقت برضو فيه قرمشة عالية جدا، وفي مطة عالية مع الموتزاريلا اللي انا حطيتها من فوق الوش. هو سهل جدا ولذيذ، وممكن لو حطيتيه على سفرتك هيبقى حلو جدا وشكله مختلف عن البانيه العادي. وبصوا ده يا جماعة، دي المطة بتاعته بتاعت الموتزاريلا، وده شكل الطبق بتاعي بعد ما طلعته. بصوا يا جماعة الشكل، هو مقرمش جدا. ممكن يا جماعة نقدمه على سفرتنا مع اي حاجة، مع مكرونة بشاميل، مع رز بالخضار، مع اي حاجة انت حباها. ممكن يتعمل سندوتشات، نحط كاتشب ومايونيز، اي حاجة احنا حابينها يا جماعة. بصوا ده شكل الطبق بتاعي بعد ما طلع، ودي المطة بتاعت الجبنة الموتزاريلا حلوة جدا. دلوقتي تعالوا نشوف المقادير مع بعض، اقول لكم انا عملتها ازاي. دلوقتي هحتاج عندي نص كيلو بانيه. تمام. معايا بهارات وملح وفلفل اسود، آه وبيكنج باودر. معايا كوباية لبن صغيرة بالشكل ده. معايا بصلاية كبيرة مبشورة. بصوا يا جماعة، دلوقتي هنبدأ الطريقة مع بعض. اول حاجة هجيب بولة هحط فيها البانيه بتاعي بالشكل اللي احنا شايفينه مع بعض ده، وهحط عليه اللبن، وهحط عليه البصل. بصوا يا جماعة، ممكن تضيفوا على الوصفة بيض، بس انا مش بحب احط بيض في البانيه عشان مش بحب طعمه، وولادي برضك مش بيحبوه. عندنا حطينا الملح والفلفل الاسود والبهارات ومعلقة بيكنج باودر. ودلوقتي هدمج المكونات كويس جدا مع بعض بالشكل ده. بصوا يا جماعة، هندمج المكونات كويس عشان التتبيلة بتاعت البانيه، وبعدين نركنه على جنب زي ما قلنا، نسيبه يتبل براحته. وبعد كده هنبتدي في التوابل بتاعتنا والبقسماط والحاجات اللي احنا هنحتاجها لتكملة البانيه. دلوقتي عندي البانيه بعد ما اتبل بالمنظر ده، وعندي طبق كورن فليكس، وعندي طبق بقسماط ناعم، وعندي بولة فيها كوباية لبن. دلوقتي اول حاجة هنبتدي ناخد البانيه، اول حاجة هحطه في البقسماط، وبعد كده بالشكل ده هدوس عليه كويس، وبعد كده هحطه في اللبن. بصوا يا جماعة، هاخده دلوقتي احطه في اللبن بالشكل ده، وبعد كده هرجع للكورن فليكس تاني بالشكل ده. هو انا حبيت الكورن فليكس عشان يبقى في قرمشة شوية. ممكن لو مفيش كورن فليكس ممكن دريتوس، ممكن بقسماط خشن مجروش بالشكل ده. هبتدي اكرر العملية مع بعض كذا مرة لحد ما اخلص الكمية اللي عندي. ممكن يا جماعة وانتوا بتعملوا بعد ما تعملوا البانيه بالطريقة دي بالبقسماط وبعدين باللبن وبعدين بالكورن فليكس، ممكن دلوقتي برضو نحطه في الفريزر بالشكل ده ونطلعه على السوا على طول.
في برضو يا جماعة تجهيزات برضو من تجهيزات رمضان، ان احنا نجيب كمية البانيه اللي عندنا، نتبلها كويس ونخليها دلوقتي على السوا على طول. احنا هنخرجها بالشكل ده طبعا في الفريزر، وهنقليه على طول. ممكن بعد ما خلصنا العملية دي، بص انا كده خلصت الكمية اللي عندي بنفس الشكل ده، بقى هنشيله في الفريزر ونطلعه على القلية على طول. ممكن نقف على الطريقة اللي احنا عملناه بالشكل ده وبعدين وقفناه ان احنا قليناه وبس، ده البانيه العادي بتاعنا. لكن انا حبيت ازود تكية كده، ان انا حطيت عليه جبنة موتزاريلا وبعدين حطيته في الفرن. بس لو مش حابة ان انتي تعمليه بالجبنة الموتزاريلا، ده الجزء اللي احنا وصلنا عنده، ان احنا نقليه بس مش اكتر من كده. وهو ده الشكل بعد ما انا خلصته يا جماعة، المنظر ده حلو جدا ومقرمش ودلوقتي انا هقليه معاكم وبعدين هرجع لكم تاني. هو الطبق بتاعي بالشكل ده بيبقى حلو جدا يا جماعة ومقرمش وهيعجب الاولاد. ممكن تقدميه مع بطاطس فارم فريتس، مايونيز، كاتشب. وجبة حلوة جدا وسريعة. وده شكل البانيه بتاعي بعد ما قليته. بصوا يا جماعة مقرمش. ممكن نقف زي ما قلنا على الخطوة دي. ودلوقتي انا عندي جبنة موتزاريلا، هبتدي انزل بيها على البانيه بتاعي بالشكل ده. هنزل على البانيه بتاعي كله وابتدي ادخلها، اكون مشغله النار، الفرن على حاجه بسيطه، وبرضه في نفس الوقت هكون مشغله الشوايه، بس الشوايه تكون عاليه. هحطها يا جماعه، مش هتاخد حوالي 10 دقايق بالكتير قوي يعني، مش هياخد وقت معانا لو حبينا نعمل الطريقه دي يعني. ودلوقتي يا جماعة بعد ما كررت العملية وابتديت احط الموتزاريلا على كل البانيه اللي عندي، بصوا بالشكل ده هيبقى حلو جدا يا جماعة. لو جايلنا اي ضيوف او اي حاجة، مش هيبقى البانيه التقليدي اللي احنا بنحطه على السفرة. بصوا يا جماعة بالشكل ده حلو جدا وهيعجبكم، جربوها. والمطة بتاعت الموتزاريلا تبقى حلوة جدا معاكم وهتدي طعم حلو قوي للبانيه. ودلوقتي هدخل الطاجن بتاعي الفرن، هياخد زي ما انا قلتلكم حوالي 10 دقايق. وده شكله النهائي بعد ما خلصته. وبعد ما خرجته من الفرن يا جماعة، هو ده شكله جميل جدا. كان معاكم نهلة الشافعي من قناة سنة اولى مطبخ. ما تنسوش الشير واللايك، ما تنسوش لو مش مشتركين في القناة اشتركوا. كل سنة وانتم طيبين.